السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم معنا في حلقة جديدة من استعداد الامتحان الوطني. إذا دابا وصلنا للبارتي ديال الاكزرسيس 2018 اللي غادي نخدمو فيه البارتي ديال لانفورماسيون جينيتيك. إذا هاد السيري ديكزرسيس اللي تلقاو في لين ديسكريبسيون. دونك أول حاجة الله يرضي عليك حاول أنك تخدم هاد السيري هادي. علاش؟ حيت فيها الكا ديال كودون ستوب، لربما يحطوا لكم كودون ستوب في ليكزامان ناسيونال. دونك الا شفتي معايا هاد ليكزرسيس فهو كاين حتى اون اغاب ديجا خدمته، غتلقاه حتى هو في لين ديسكريبسيون. دونك الله يرضي عليكم في الحلقات اللي كندير اون فرونسي كيكونوا ديجا مصورين بالعربيه، صوف داك ديال التراديكسيون اللي درت اخر مره، داكشي علاش حاولت نعطيتها لي مو اون اغاب باش كلشي يستافد. دونك لو ديابيت غادي ندرسو مرض السكري او لو ديابيت تو سامبلومون. دونك هاد الديابيت هذا معروف بانه كيبقى النسبه ديال السكر ولا لو طو دو غليكوز كتكون تري تري زيلفي او نيفو دو لو سون، كتكون طالعه في الدم. متفقين؟ تري بيان. شنو كنسمي هذه؟ كنسميها ايبرغليسيمي. ايبرغليسيمي كاين ايبوغليسيمي و ايبرغليسيمي. ايبرغليسيمي هو ارتفاع نسبه السكر في الدم، ايبو العكس. تري بيان. دونك شنو عطاونا واحد لي دوني غتقراهم. دونك كنعرفوا بانه او نيفو دو فوا شنو كيوقع؟ تو سامبلومون كيوقع ستوكاج ديال الجليكوز. متفقين؟ دون لو فوا سو فورم دو غليكوجين. شنو كنسميو هاد لوبيراسيون هادي؟ كنسميو غليكوجينو جينيز. متفقين؟ تري بيان. المهم لي دوني كاملين المهم عطيتهم لكم هنا. دونك شنو عطاونا بان الجليكوز كيتستوكا سو فورم دو غليكوجين، هذا سكر اللي هو كومبوزي. هاد الرياكسيون شيميك كتكون انفلونسي باغ اون انزيم كي سابيل الجليكوكيناز، هو اون انزيم اللي كيدير هاد الرياكسيون شيميك. تري بيان. دونك عطاونا دو بيرسون سين و بيرسون اتانت. متفقين؟ شخص عادي وشخص مصاب. تري بيان. دونك هادشي اللي عندنا هنا في هاد لي دوكيومون ايدو. تري بيان. دونك اول حاجه الا كان الجليكوكيناز ما خدامش، كان انيفيكاس، واش هاد الرياكسيون شيميك غتخدم؟ ما غتخدمش، وبالتالي البيرسون كيفاش غيكون؟ بيرسون غيكون اتانت. دونك عطاونا هنا هاد الدياغرام هذا شنو فيه؟ فيه هاد لاكس فيه لاكتيفيتي ديال الجليكوكيناز، وهاد لاكس فيه الجليكوز او ميليمول باغ لتر في لو سون. دونك شنو طلبوا لنا؟ انا ندير واحد ديسكريبسيون. دونك شنو كنلاحظوا انه تو سامبلومون كل ما وقع اوغمونطاسيون ديال الجليكوز، لاكتيفيتي ديال الجليكوكيناز كتزاد. كل ما تزاد الجليكوز هذا غيخدم كثر، لاكتيفيتي ديالو غتزاد، غيخدم كثر عادي. كل ما تزاد الجليكوكيناز غيخدم كثر عند البيرسون نورمال. باغ كونطخ شي لانديفيدو اتان هو اصلا فيه بروبليم، يعني واخا يتزاد الجليكوز يتزاد هاد لونزيم انيفيكاس، فيه بروبليم ما خدامش. دونك يبقى لاكتيفيتي ديالو تبقى طايحه. درنا ديسكريبسيون. دونك كتبت لكم ماشي باش ما نضيعوش الوقت ويكون الفيديو شويه قصير. متفقين؟ دونك chez l'individu atteint malgré l'augmentation de la concentration de glucose dans le sang, on remarque que l'activité de glycokinase reste faible malgré l'augmentation de glucose. واخا تزاد الجليكوز، واخا كيتزاد الجليكوز هاد لاكتيفيتي اللي كتبقى فaible، لاكتيفيتي كتبقى فaible. متفقين؟ par contre chez l'individu sain on remarque شوف هنا نكون شي حاجه زقلناها. on remarque une augmentation de l'activité de glycokinase en fonction de l'augmentation ديال الجليكوز. كل ما تزاد الجليكوز كيتزاد الجليكوكيناز. سهله. دونك ديسكريبسيون داكشي اللي كنشوفو كنقولو augmentation stabilité diminution. دونك هادشي اللي كاين. تري بيان. جاو من بعد قالوا لينا نقولوا علاش داك البيرسون اتانت علاش ديما عنده ايبرغليسيمي بيرمانون، ديما عنده ارتفاع السكر في الدم. ديما علاش؟ متفقين؟ وقال لك استعمل لي هاد الدوكيمون هادي باش نجاوبوا على هاد لي دو كيسيون. دونك في الديسكريبسيون استعملت هادي، في ديك ليكسبليكاسيون غنستعمل لوطخ دوكيمون اللي هي هادي. تري بيان. دونك هاد الدوكيمون شنو غادي نقول؟ غنقول بانه شي لا بيرسون اتانت هاد الجليكوكيناز هذا انيفيكاس. غنكتبوها. دونك لا glycokinase est inefficace chez l'individu atteint et donc absence de stockage de glucose dans le foie. الجليكوز ما كيتستوكاش في الكبده، كيتستوكاش فين كيبقى؟ الا ما تستوكاش في الكبده غيبقى في الدم. متفقين؟ دو لو glucose reste dans le sang. Ceci explique l'hyperglycémie permanente chez cette personne. صافي عادي جدا. في عندنا البروبليم في هذا الانزيم هذا اللي هو الجليكوكيناز. وشنو هو الانزيم؟ عقل على الله يرضي عليك. دونك اون انزيم tout simplement c'est une protéine.
سي اون بروتين. تري بيان. غنجيو هنايا شنو عطاونا l'ADN حيت كنعرفو ديما عندنا ديك الغولاسيون جين بروتيين كاركتير. اذا البروتين اي كونترولي باغ ان جين. دونك عطاونا l'ADN، عطاونا l'ADN ديال لانديفيدو سان، عطاونا l'ADN ديال لانديفيدو اتار، وقال لك جبد لي السيكونس داسيد اميني. دونك هادشي طلبو في الكيسيون. Question 2, oui. Déterminer la séquence d'acides aminés correspond à chaque partie du gène de la glycokinase chez l'individu sain et l'individu atteint par MODY 2. Ça fait? Donc, جينا كنحط l'ADN. أول حاجة عطاوني بغا ترانسكري، سهلوا عليا الأمر. غنجي غندير هنا 3 بريم 5 بريم، متفقين؟ هنا غادي نحط لا ار ان ام. دونك غادي نجبد لا ار ان ام عادي، سي غتولي جي، ا غتولي او، كيما درت معاكم كيما شرحت لكم في الكور. وكنجيو كندير كودون باغ كودون، كندير تراديكسيون. هذه كتسمى ترانسكريبسيون وهذه كتسمى تراديكسيون. دونك هذه ما تساوش بانه فينومين دو كوا دو ترانسكريبسيون. ترانسكريبسيون. وهذا شنو هو؟ هذا تراديكسيون. تري بيان. شي لانديفيدو اتان ميم شوز، غير هنا كنلقى كودون ستوب. هنا كنلقى كودون ستوب. ملي كنلقى كودون ستوب، دابا هادشي اللي كنلقى التلاميذ دايرين. كنقول ليه شوف، راه خاص الا لقيتي كودون ستوب كيعني بانها عندي لاغي دو لا تراديكسيون. تراديكسيون كتحبس ما كتبقاش خدامه. كاين اللي كيجي يكتب ستوب، كاين اللي كيجي كيكمل. الا ملي كتلقى ستوب هو ما كاين اوكان اسيد اميني، ما كاين حتى شي اسيد اميني، كتحبس صافي، كتحبس الخدمه ديالك، كتحبس هادشي كامل، كيحبس صافي. كتلقى كودون ستوب كتحبس. من بعد كيجي يقول لك اكسبليكي لا مالادي. فيما يقول لك اكسبليكي لا مالادي الله يرضي عليك، شنو كدير؟ ديما كتجي اون رومارك qu'il y a une mutation. ديما كاينه الميوتاسيون. خاصك تقلب على التيب ديال الميوتاسيون، واش ميوتاسيون باغ ديليسيون او لا ميوتاسيون باغ سبستيتيوسيون او ميوتاسيون باغ اديسيون. هاد لاديسيون عمرها تحطات في ليكزامان ناسيونال. دونك شنو غادي نديرو الله يرضي عليك؟ شوف معايا. اول حاجه غادي نشوف هنا شنو عندي سي ا سي سي تي جي، هادو ما تبدلوش بقاو ميم. هنا كنشوف بانه هنا عندي سي وهنا عندي ا. غنقدر نقول ميوتاسيون باغ سبستيتيوسيون، ولكن ا كونديسيون بانه يبقى الميم سيكونس نيكليوتيديك، يبقى نفس الترتيب. واش هادشي اللي بقى نفسه كوبي كولي؟ اذا بقى نفسه كوبي كولي ديك الساعه كنقول ميوتاسيون باغ سبستيتيوسيون. رد البال ميوتاسيون باغ سبستيتيوسيون، عندنا شونجمون دان اسيد اميني باغ لوتر، و لي زوتر كيبقاو في الميم اوردر. دونك نجي كنديرها اون رومارك il y a une mutation par substitution. هنا كندير لو تيب، هادي ما كتبدلش. هنا كنقول لك هنا باش تعقل كندير تيب ديال الميوتاسيون، تيب ديالها، وكندير لوكاليزاسيون الموقع باغ سبستيتيوسيون دو كوا دو سي باغ تي. سي تبدلات ب ا باردون ماشي تي، باغ ا. هاهي سي ولات ا. او نيفو دو تريبلي، au niveau du triplet 279. Ce qui a conduit à quoi? À l'apparition d'un codon stop, et donc l'arrêt synthèse de la glycokinase, ceci explique quoi? L'hyperglycémie permanente
permanente chez la personne atteinte. هادشي اللي كاين. دونك لا يرضي ليكم هاد البارتي مخصهاش نزقلوها، بارتي اللي هي نورمالمون فاسيل ما خصهاش تزقل. دونك غادي نحاولوا دابا باش ناكسليريو الخدمه شويه، نحاولوا ندوزو لي لايف، نحاولوا نخدموا سو فورم دو لايف، يعني في اليوتيوب بداو نخدموا في لايف. علاش؟ حيت الطريقه ديال لي فيديو كتكونسومي بزاف ديال الوقت، خصنا عاد نصوروا الفيديو، عاد نابلوديوه، عاد المونتاج ابلودي، يعني هادشي كامل كيدير وقت. غادي نحاول انني نبدا ندير معكم دي لايف هكا، غادي نحاولوا نسرعوا الوتيره ديال الخدمه. دونك هادشي اللي كاين. دونك نتلاقاو في لي لايف الجايين ان شاء الله. والسلام عليكم.